السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم من قناة كرتون موجي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا بجد. طبعا عندنا اخبار كتير عن بن 10. طبعا الفيديو اللي انا نزلته من 5 شهور تقريبا كنت بتكلم فيه عن الحاجات الجديدة اللي هتحصل في بن 10، وفي حاجات كتير منها حصلت فعلا، وهقول لكم ايه الاخبار الجديدة اللي نزلت عن بن 10 سواء الكوميكس او الكرتون الانيميشن. طيب بس قبل ما نبدأ لازم اقول لكم على حاجة مهمة. انا هغير شخصية القناة، يعني الشخصية دي قضت تقريبا معايا سنة ونص، وجه الوقت للتغيير ومواكبة العصر، فهنودع الشخصية دي رغم ان هي كانت تباني عليها حاجات كتير للقناة، بس تعتبر اقل شخصية استخدمناها في الفيديوهات يعني. فالمهم هتشوفوا الشخصية الجديدة بعد الانترو. ميدو، تعال هنا الحين. المهم خلينا نتكلم بقى عن بن 10 شويه. طبعا في الفيديو اللي انا نزلته قبل كده قلت لكم ان الكوميكس بتاعت بن 10 هتنزل في شهر 2 2026، وشهر 2 خلص وما نزلش اي حاجه. لا استنى، هو فعلا نزل حاجه في شهر 2، نزل التاجيل الرسمي لكوميكس بن 10 بس اخيرا والحمد لله، مش مجرد تاجيل زي كل مره، لا ده تاجيل وفي خطه حرفيا. نزلت بعض الصور من الكوميكس هعرضها عليكم. خلينا نتكلم كده بالترتيب عن الحاجات اللي ظهرت فيهم. اول حاجه في الصوره دي ظهر بن وجوين والجد ماكس. خلينا نتكلم عن اول حاجه. المشهد ده هو نفس المشهد اللي حصل في الحلقه الاولى من بن 10 كلاسيك، اللي هو المخيم بتاع الجد ماكس، وان بن 10 في الاجازه هو جوين، وكالعاده طبعا الساعه هتسقط وما الى ذلك. فالمشهد مقبول ومعروف اللي هيحصل فيه، لكن مش دي المشكله خالص. تعالوا نتكلم في ستايل الرسم. هو زي ما انا قلت لكم ان هم قالوا ان القصه هتكون للكبار يعني، بس انتوا مش ملاحظين ان هو الرسم مش مساله للكبار؟ هو الرسم نوعا ما مش افضل حاجه ككوميكس، ده رايي. رغم ان جد ماكس طبعا اكتر شخصيه متغيره تماما تماما تماما. يعني في ناس كتير ما عجبهمش جد ماكس، بس انا عجبني التصميم بتاعه بصراحه. انت غيرت من جد ماكس خالص، خليته راجل بس ما زال عنده العضلات المناسبة والجسم العجوز، بس ما زال محافظ على لياقته، وده هيبان طبعا في تقدم الكوميكس. بالنسبة لبين وجوين، هو خلى بين وجوين تقريبا نفس لون الشعر، بس يعني مش مشكلتنا يعني. حتى الآن الرسم نوعا ما مقبول شوية يعني. رسم بين وجوين بالنسبة لي مش أحسن حاجة، بس مقبول لحد ما، لأن جد ماكس بالنسبة لي أنا عجبني، وده طبعا فعلا السلسلة للكبار مش للأطفال. السوموس لامر والمخيم من فوق زي ما قلت لكم، والشنطة بتاعت جوين، ولو لاحظتوا في صورة قطة على الشنطة بتاعت جوين، وده هيرمز للقطة السوداء أو القطة المحظوظة اللي كانت جوين بترتديها في بن 10 كلاسيك النسخة القديمة خالص. طبعا هنشوف عربية الجد ماكس، العربية الأيقونية الأسطورية اللي احنا متعودين عليها، طبعا متغيرة شوية، بس بالنسبة إنها رسم يدوي فماشي تمام، هقول إنها مقبولة. الرسم من بعيد مش بجودة عالية، يمكن عشان الصور لمجرد تسريبات ما اشتغلوش بنسبة 100%، أو الكتاب نفسه لسه ما نزلش، بس تمام. الجد ماكس أكتر شخصية نوعا ما عجبتني طبعا بعد المهزلة اللي حصلت في بن 10 ريبوت، ده طبعا أفضل بكتير. كمان تغيير الملابس، بن كان بيلبس بنطلون، دلوقتي هو لابس شورت، مش عارف مش عاجبني قوي بس تمام. جوين تقريبا نفس الملابس، ودي اهم صوره بقى، لان ده اللي هيبقى في القصه الجديده. انا قلت لكم ان هيبقى في التزامات بكل حاجه بالقصه القديمه، لكن نفس الوقت في حاجات جديده في الجزء الجديد، زي ان انا قلت لكم ان نفس المخيم ونفس الساعه وكل الحاجات دي هتحصل تمام. ده قلت لكم هيحصل، وبالفعل احنا شايفين في الصوره الثالثه ان الساعه نازله اهي، بس انتوا مش واخدين بالكم منه ان هنا الشرطه والجيش هيكون لهم دور كبير في القصه. زي ما انتم شايفين في حد بيطلع على النيزك بتاع الساعه وهو نازل الارض، ويكون عنده لو شفت القمر الصناعي وهو بيرصده، وده حاجه مهمه جدا هتبان، فده هتبقى حاجه اسطوريه، لان ده هيكون موضوع كبير، مش مجرد ساعه وبن 10 بيلاقيها والشرطه ما تعرفش عنها حاجه، لان ده كانت نوعا ما من الحاجات القليله في بن 10 كلاسيك ما كانتش اخده حقها، ان ازاي الشرطه ما تبقاش عارفه ان في نيزك جه على الارض وما كانتش تقدر تكتشف مكانه، وهكذا. زي ما انتم شايفين اجهزه الرصد رصدت النيزك. طيب هل ده معناه انه هيبقى فيه بلامرز بدري؟ بنسبه كبيره لو لاحظتوا برضه تغيير مسار النيزك وهو نازل على بين نفس القصه بتاعت كل مره. دي كده الثلاث صفح اللي نزلوا. تعالوا نشوف الغلاف اللي نزل فيه الفضائيين. فول ارمز اخذ الجزء الكبير. بالنسبه لي فول ارمز تصميمه حلو جدا، عجبني، وده الشخصيه الوحيده اللي عجبتني. دايموند هيد ورا اهو تمام. جري ماتر، اكسلريت، هيت بلاست، ستينك فلاي، كانون بولت، ابجريد، وايلد فاين، واوفر فلو. ده اوفر فلو على فكره مش ووتر هازارد، حتى المعلومات اللي نازله حتى الان. طيب تعالى نتكلم عن الساعه. الساعه بتاعت بن 10 مختلفه تماما عن اي ساعه احنا عارفينها. الساعه باينه كانها نباتيه او حاجه حديديه، حاجه غريبه غير الساعات خالص اللي احنا شفناها. انا ما شفتش اي ساعه من اي بعد من بن 10 بهذا الشكل. حجمها كبير زي ساعه الاومنتريكس الاصليه، لكن اكبر شويه كمان مناسبه للقصه الاكشن. ولو لاحظتوا الاضاءه اللي خارجه منها لونها اصفر، مش عارف ليه، يمكن هيغيروا ده من الرسم، مش عارف. تعالوا نتكلم بقى شويه عن الفضائيين. خلونا نبدا بهيت بلاست. انا مش عارف انا شايفه
ليه قالب على ايرون مان او تورش مان تصميمه وحش جدا. اول حاجه لما شالوا الصخور اللي كانت بتبقى على الحمام البركانيه اللي كانت بتغطي جسم ايد بلاست، وده شيء بصراحه ما عجبنيش، فقد الشكل بتاعه. طبعا زي ما انتم شايفين شكل الاومنتريكس مكانها اتغير، ما عادتش على الصدر، بقت على الجهه اليسرى. وكمان هيد بلاست هتلاقوا ان طلع له النار اللي طلع من اكتافه، دي ما ظهرتش غير مره واحده في بنتين كلاسيك. في حلقه بنتين 10000 كان هيد بلاست بتاعه هو اللي بيطلع نار من اكتافه. تاني فضائي وهو اكسلريت انا حاسه ان هو خارج من فيلم رعب حرفيا، ده مش اكسلريت اللي انا عارفه خالص، عاملينه بشكل مدرع. الفضائي اللي بعده دايموند هيد، شبه الساند مان من سبايدر مان، او كمان اللي هو اللي كان في الفانتاستيك فور مش فاكر اسمه، اللي هو الراجل الصخري. وانا مقتنع تماما انتوا متابعين بعالم مارفل ودي سي عشان انتوا عايزين تطلعوا حاجه قويه زيهم، بس مش بنسبه 100% كده. دايموند هيد مش صخري عشان تعملوا له كل الصخور دي، يعني هو من الكريستال او الالماس. طبعا احتفظوا بنفس شكل الراس ونفس الاشواك اللي طالعه من ظهره، لكن طبعا الاقدام واليدين جعلهم اضخم. هو ده المفروض باين عضلاته اكتر، بس بالنسبه لي تصميم سيء. كانون بولت لا تعليق لا تعليق لا تعليق، يعني هو بعيد عن ده الفضائي اللي انتوا اخترتوه من ال10 عشان تحطوه. كانون بولت مش مشهور قوي في السلسله، بس تمام. اول حاجه انتوا كبرتوا قوي الكور اللي بتبقى على اكتافه ورجله، تمام، وخليته مرعب جدا، بس ده مناسب للسلسله. الفضائي اللي بعد كده ابجريد، بصراحه مش عارف اقول اذا كان حلو ولا وحش، يعني هو نفس التصميم القديم وزودوا له مخالب، بس هو نفس التصميم. جري ماتر كاننا بتفرج على برينياك من سوبرمان بالظبط، حرفيا كبروا العقل جدا. هو قلب شويه على برين ستورم، بس تمام. انا مش عارف بقى هو حجمه هيفضل صغير ولا هيكبروه في الحجم شويه، بس يا ريت يفضل صغير يعني. ستينك فلاي ده مش عارف هم قلبوه على جراد، وكمان طولوا جناحاته قوي، بعدين راسه بقت مرعبه قوي، بقت شبه مانتس في كونج فو باندا. بس انا مش عارف انتوا هتخلوا حجمه صغير زي نانوميك ولا هتكبروا حجمه زي ستينك فلاي العادي. اكيد طبعا هتخلوا نقطه ضعف الماء اللي مش هتخليه تطير دي، اكيد لان جناحاته الطويله دي انتوا اكيد عارضينها لسبب ما. بس التصميم عجبني مش وحش على فكره. وايلد فاين بس ما ظهرش ليه صوره بالابيض والاسود. طبعا اوفر فلو احسن من شكل فينتل ريبوت. فور ارمز زي ما قلت لكم افضل شكل جديد عجبني بصراحه، هو حافظ على الشكل القديم مع شويه عضلات جديده مناسبه جدا. موعد صدور الكوميكس زي ما انا قلت لكم اتاجلت، من انا كنت قايل لكم انها هتنزل في شهر فبراير 2026، اتاجلت، هتنزل ان شاء الله يوم 6 مايو 2026. انا قلت لكم ان بمجرد ما تنزل الكوميكس هينزل اخبار عن كرتون بنتين. هل صدر اي حاجه؟ حتى الان بنسبه كبيره لا، ما صدرش اي خبر رسمي عن كرتون بنتين. صدر بس بعض التسريبات قد تكون حقيقيه وقد تكون لا، بس انا هعرضها عليكم لشخصيه بنتين الجديده. ده هيكون شكله، دي اول حاجه، ده التصميم بتاع الساعه، وهو ده تصميم الشخصيه، وده الفضائيين جداد. انا ذات نفسي حتى ما قريتش اسامي الشخصيات الجديده بصراحه، ما عنديش اي تعليق. ده تقريبا نسخه من جي 3، ما تفهمش ده ايه بالظبط، ولا ديناصور طائر ده ولا ايه. ده المفروض اللي هو تقليد وايلد فاين. بس ده اللي كان عندي اقوله لك النهارده للاخبار بتاعت بنتين كلها. حبيت الم لكم كل حاجه عنها واحللها لكم. لو عايزين حاجه مخصوص عنها قولوا لي، وقولوا لي برده رايكم، انتوا شايفين الكوميكس حلوه ولا لا. وقولوا لي برده عايزين فيديوهات ايه جايه، وقولوا لي رايكم ايه في الشخصيه الجديده اللي انا عملتها. ما تنسوش بقى لايك وشير وسبسكرايب، وزورنا على الفيسبوك وتيك توك وانستجرام، رابط كلها في الديسكربشن. وسلام.